تشكيل الزوارق والموارد البشرية، قوات خاصة، دوريات راس لانوف سرت، 5 الوقت الحالي. حاليا في قوة الزورق الهندي أمجد الأنسان. يسلم يسلم بالكامل، مشكورين. يتم الرجوع في الوقت الحالي. تمشيط المنطقة بالكامل من ثم يتم الرجوع. الله أكبر ولله الحمد. تشكيل زوارق، قوات خاصة، موارد بشرية، آليات دورية، دوريات في الوقت الحالي من منطقة راس لانوف سرت. الله أكبر ولله الحمد. مشكورين مشكورين يا أبطال، مشكورين يا أبطال بالكامل. الله أكبر، منورين يا شباب. كرر إشارة، كرر. هاي اسلم اسلم بالكامل، اسلم بالكامل، موفقين يا أبطال، حفظ الله ورعايته. اسلم بالكامل، الوقت الحالي تم الرجوع، هي حين صدور تعليمات بالكامل. اسلم. على المبادرة الطيبة. على